كتبدا القصة مع واحد اليوتيوبر سميتو سيباستيان. صاحبنا كان مهووس بداكشي ديال الاقفال والخزنات وديما كيعاود قصص عليهم. فاق هاد الصباح، فتح الكاميرا وبدا يحكي القصة ديال واحد من افضل صانعي الخزنات في التاريخ. كان واحد الالماني سميتو هانز، كيبغي خدمته وكيعطي فيها كل ما عنده. فين ما تقلب عليه تلقاه في المصنع ديالو. بالرغم انه كبر المصنع ولا كيدخل فلوس، بقات يخدم مع المتعلمين يدو بيدو. الامور كانت غادا مزيان، كلشي هو هذاك، ولكن دوام الحال من المحال. في واحد النهار توفات مراته وولده في حادث. هانز مور هاد ال plan دخل في اكتئاب وما بقاش قادر يزيد يعيش بلا بيهم. جاتو الفكرة يسالي حياته، ولكن قبل ما ينفذها قرر يصنع خزنات يبقاو يتفكروا بهم الناس مور موتو. من بعد مده بالفعل صنع اربعة من اعقد الخزنات في العالم: راينغولد، فالكري، زيغفريد، واخر وحده سميتها غوتردام. هاد الخزنات كانوا مأمنين لواحد الدرجة كبيره، مصنوعين من اجود انواع المعادن. القفل ديالهم كيتحل باحجيات، والا حاولتي تحلهم بالقوة كيتحرق كاع داكشي اللي وسطهم وكيتسدوا مدى الحياه. ملي سال الخزنات بربعه، خدا مع الصورة ديال مراته وولده وسد على راسو في غوتردام. عياو الخدامة يتقاتلوا، حاولوا يحلوها يخرجوه من وسطها، ولكن والو. ملي بغاو يحلوها بالقوة تهرس القفل وتسدات مدى الحياه. توفى هانز وسطها. ديك الساعة اعتبروها قبر ليه لاحو هو وياها وسط البحر. اما الخزنات الثلاثة اللي بقاو فغبر ليهم الاثار وحتى شي حد ما عرفهم فين كاينين. كتقول الاسطورة انهم تصلحوا كيتستعملوا في شي بلاصة، ولكن ما كاين حتى دليل على هذا الشيء. ملي سالا سيباستيان القصة مونطا الفيديو حطه في يوتيوب، وهنا غيبان انه déjà حاط بزاف ديال الفيديوهات ولكن عمر شي حد تفرج فيهم. مع تحط الفيديو في يوتيوب بدا كيفتح واحد القفل عنده فوق الطبلة. صاحبنا كان تيبان محترف وكيعرف مزيان اش كيدير. صاد صاد دور الطرق ها هو تفتح. قدر يفتح القفل في 8 ثواني وبلا ما يشوف فيه. بقى مقابل ال chaîne ديالو شوية على وعسى يبان شي مشترك ولا تزاد شي مشاهده، ولكن والو. ملي وصل وقت الخدمة ناض ضرب الحطه، طيب الغدا اللي غيدي معاه وتحرك لواحد ال coffee shop. كل صباح كان تيمشي ليها في نفس الوقت. خدا قهوة وحلوه فحال ديما وقصد البنك اللي خدام فيه. الخدمة ديالو كاملة كانت يسمع النقير ديال الشراف. تحية للناس الكبار، ولكن نقصوا عندنا شوية من النقير. ملي كيوقفوا عليه هما تيغوتوا: والشيك ديالي تعطل، التقاعد ديالي جاني ناقص، وهي ناري واش هاد الخدمة. صاحبنا كاع هاد الوقت كان تيبقى غير ساكت حتى كتسالي. ديك الساعة كيخدم معاه الغرض وكيدوز يسمع النقير ديال اللي موراه. في الوقيته هاد الغدا خرج قصة داكشي اللي جاب معاه، رجع كمل الخدمة، وملي سالا النهار تحرك في حاله. وصل للدار تعشى نعس، والصباح عاوتاني كيفيق يطلع على ال chaîne، يبدل حوايجو ويهز داكشي اللي غيتغدى به، كيدوز على ال coffee shop قهوة وحلوه، وكيدخل للبنك يسمع النقير. سنين هادي ونفس النهار كيتعاود. ملي وصلت الوقيته هاد الغدا هز داكشي اللي جاب معاه وخرج جلس في واحد القنت يقصي. صاحبنا كان انسان مسالم وبسيط بزاف، خدام على راسو، ما كيهضر مع حد، ما كيتلاقى حد، ومرة مرة كيدير فيديوهات املا انه يتشهر شي نهار. ملي سالا الغدا ورجع للبيرو حل ال PC يضرب شي طلع على ال chaîne. اخر حاجة كان كيتوقعها هي لقى تعليق في اخر فيديو حط، عرفتي ما قداتو فرحه. كان مكتوب في داك الفيديو: برافو عليك، قصة واعرة، الا بغيتي تجرب المهارات ديالك دوز لهذا العنوان. صاحبنا في هذه اللحظة في حيله تخلع تردد شوية، ولكن في الاخير دارها في يد الله. وفي الليل غنشوفو قاصد العنوان اللي في ال commentaire. وصل لقى واحد المقدر في الباب، ما قال ليه داكشي اللي مكتوب في التعليق، قال ليه يتبعو. بقى هو داخل، سيباستيان تابعو حتى وصل لواحد القاعة عامرة بالناس. من الشكل ديالها كتبان فحال شي مسابقة ديال فتح الخزنات، مقدمه كتقدم، جمهور داير بالحلبه كيقمر عليهم، والوسط كاين 7 ديال المنافسين و8 ديال الخزنات. ما وقف صاحبنا قدام الخزنة الثامنة وعطاتهم المقدمة شارات البداية، بداو المتنافسين كيحاولوا يحلوا الخزنات ديالهم. سيباستيان ما فهم حتى وزه، سول واحد حداه ما ردش عليه، ومن بعد مده هو مشوكي قرر يحاول يفتح الخزنة اللي قدامه. كلشي مقاتل، الوقت كيدوز. وسط هاد الشيء قالت لهم المقدمة غير 4 اللي غيدوزوا للمرحلة الجاية. ما قالت هاد الشيء فتح واحد الخزنة ديالو، تبعاتو بنت شعرها احمر، تبعاتهم بنت اخرى. بهاد الشيء غتكون بقات بلاصة وحده. سيباستيان سمع هاد الشيء نوض النيترو، دور يا ما تدور، طراق طراق حلها وتاهل حتى هو المرحلة اللي موراها. فهاد الوقيته غيكون استوعب انه في مسابقة ديال افضل واسرع واحد كيفتح الخزنات. في المرحلة الثانية جابوا لهم 4 ديال الخزنات صعب من هذوك اللي كانوا في المرحلة الاولى. قالت لهم المقدمة غيتاهلوا غير 2 للمرحلة النهائية، ومع عطاتهم شارات البداية ما كاين غاد ورا ال pneu، كل واحد منهم باغي يتاهل. الشعير كان كيطير، طراق الراق بربلاق حل الخزنة، وكان هو اول واحد يتاهل لل finale. بقى سيباستيان ودوك 2 بنات، البنات كيتقاتلوا حتى هو داير اكثر من جهده. في الاخير قدر يحل الخزنة ديالو قبل منه وتاهل مع الشعير لل finale. الشعير مده طويلة وهو حاكم هاد la zone، وتقريبا عمر شي حد قدر يسبقه. في ال finale خاصهم يفتحوا الباب ديال واحد الخزنة كبيرة. من زهر سيباستيان القفل ديالها كيشبه داك القفل اللي كان كيتدرب فيه عنده في الدار. ملي اكتشف هاد الشيء بغى يطير بالفرحه. ما عطاتهم المقدمة الاشارة، بدا الشعير كيحاول يفتحو وهو بقى غير واقف قبالته وكيشوف. الشعير فرح، قال مع راسو يمكن ما عرف منين يجيه، ولكن هي هات خلى حتى بقات غير 30 ثانية ويسالي الوقت، عاد بدا كيحل. صاد حل الكود الاول، صاد حل الكود الثاني، وفي اخر لحظة دخل الكود الثالث، فتح الباب وتوج باللقب ديال هاد المسابقة. الشعير ما تسرطاتش اللي بغى يكبتها معاه ويشدو ال sécurité خرجوا من تم. كلشي بدا كيصفق على سيباستيان، عطاوه ال trophée ديال المسابقة، وغتكون هذه اول مرة يحس بداك الاهتمام والتقدير. وهو كيشوف الناس اللي كيصفقوا عليه جات عينو على وحده سميتها كوين، وبيني وبينكم. قنبوله. صاحبنا شافها ضاخ. هاد كوين كانت مطلوبه دوليا، دات اول سرقه ليها ملي كانت عندها 7 سنين، وبقات ما حدا كتكبر والسرقات ديالها كيكبروا معاها. في البداية سرقات ساعة، موراها سرقات طوموبيل، ودازت لسرقة البنوك. دارت بزاف ديال les braquages وبسببهم ولات مطلوبه دوليا. سيباستيان في هاد الوقيته يكون ما عارف حتى شي حاجة من هادشي، الحاجة الوحيدة اللي عارف هي قنبوله. سالات الليلة، رجع للدار، حط trophée اللي ربح، جبد عليها بنعسه، والصباح بدا الروتين عاوتاني. بدل حوايجو، صايب الغدا اللي غيدي معاه، وقصد ال coffee shop. مع خدا القهوة ديالو غيتحرك للخدمة، وقفت عليه كوين. صاحبنا تخلطات عليه خلعه، صدمة، حتى مفافي كاع ديك القهوة خواها عليه. سولها شكون هي، قالت ليه هي اللي كتبات ليه داك التعليق وطلبات منه يعطيها شوية د الوقت تهضر معاه. واتي خودي وقتي كامل، اش كندير فيه انا كاع؟ قالت ليه مده طويلة وهي مراقباه وعرفات عليه كلشي، ملي كيفيق الصباح يمشي للخدمة حتى كيرجع في العشية للدار. شكون انت وعلاش كديري هادشي؟ انا اللي غنبدل لك حياتك ونخرجك من هذا الروتين اللي فيه. شوف يلا 7 دقائق باش دخلت ال coffee shop، وفي هذا الوقت القصير طيرت لديك المراة خاتمها، لداك الراجل مكانته، وخونا اللي في القنت سرقت ليه سلاح كان مخبعو في الصمته. سيباستيان تصدم من خفه اليد اللي عندها. شكون انت؟ شنو بغيتي مني؟ خاتنا ما عندهاش مع قوة التحلوين، جاتو من التالي. انا سارقه دولية وبغيت نخدمك معايا في واحد ال braquage. سول علاش هو بالضبط، قالت ليه كيتوفروا فيه كاع الشروط اللي باغ. اشنو هما هاد الشروط؟ وحيد وعنده خبره في الخزنات. صاحبنا في الاول تردد شوية، ولكن مع قالت لي الخزنات اللي بغاتو يعاونها تسرقهم هما نفسهم اللي دار عليهم فيديو، جالس يسمع ليها. شنو؟ كيفاش؟ قولي لي. من هنا 96 ساعة الخزنات بثلاثة اللي صنعها غيتحولوا لجنيف، وبغيتك تعاوني نسرقوهم قبل ما يوقع هادشي. مورا هاد الهضرة خلات لي ورقة فيها عنوان، قالت لي الا ناسبوا ال plan يدوز عندها يناقشوا الخطة، وتحركات في حالها. مشى حتى هو للخدمة، في الوقيته د الغدا خرج يتغدى، سال النهار رجع للدار، وهاد الوقت كامل ما حيداتش ليه l'affaire ديال كوين من راسو. دوز الليل كامل كيفكر في العرض اللي قدمات ليه، ومع طلع الصباح بدل حوايجو، هز sac à dos وقصد العنوان اللي خلات ليه. دق، حلات الباب، لقاتو هو، طلبات منه يدخل. كانت الدار عادية عامرة بالمشاش، صاحبنا عنده حساسية منهم ولكن ما كاينش حل اخر. قالت لي كوين هاد الدار ديال المراة داروا معايا يقابلوا ليها القطوط ديالها، وفي نفس الوقت كيستغلوها كمخبأ باش ما يثيروش الشبهات. ملي رحبات بيه عرفاتو على الفريق. اول وحده سميتها كورينا، هاكر كطير في داكشي ديال الاختراق واي حاجة عندها علاقة بالتكنولوجيا. ثاني سميتو رالف، سواق خطير ما عنده غاك سيري تعيش فراني تموت. واخر واحد براد كيج، تفرج في كاع الافلام ديال نيكولاس كيج وعن طريقهم تعلم المهارات اللي كيستعمل في السرقة. ملي عرفاتو على اعضاء الفريق بدات كورينا كتشرح لهم الخطة. الهدف ديالهم يسرقوا دوك ثلاثة الخزنات اللي صنع هانس. غيبداو باسهل وحده وغيبقاو غاديين وكيطلعوا. اول وحده سميتها راين جولد، محطوطة في واحد البنك صغير في باري، وباش تجيب الكود ديالها لاصق خاص القليلة تجرب واحد 400 مليون كود. الثانية سميتها فالكري، حاطينها في واحد البنك في جمهورية تشيك، مأمن بزاف على البنك اللي فيه الخزنة الاولى، وحتى الكود ديالها صعب من الكود ديال الخزنة الاولى. الثالثة والاخيرة سايكفريد، حاطينها في واحد الكازينو في سويسرا، وعلى حساب المعلومات ديالهم غتكون اصعب وحده فيهم. الكود ديالها معقد بزاف على الكود ديال الخزنات اللي سبقوها، وهاد زيد مول الكازينو اللي محطوطة فيه ماشي من الناس اللي غيشدك كتسرق اللي غيديك البوليس. حبيبنا سميتو تاناكا، مافيوزي ما كيرحمش، الا مشى حتى شدك غير ناوي تسرق ليه راه انا لله وداد احمد. الخطة كانت يسرقهم بالترتيب من اسهل وحده هما طالعين حتى يوصلوا للصعيبه. درسوا كيفاش غيسرقوا الخزنة الاولى، والصباح غنشوفوهم في باري واقفين قدام البنك اللي كاينه فيه، وهما كيوجدوا راسهم جبد براد سلاح. سيباستيان شافو برد ليه الماء في الركابي، شنو هاد الشيء؟ وياك قلتو سرقه مسالمه. وين شافتو توتر بدات كتهدنو، ها انت غتهدن تنفس مزيان، داك السلاح راه خاوي، هزو معاه غير باش يخلع الحراس في حالات ما. صاحبنا في هاد اللحظة عاد تهدن شوية، ملي قادو كلشي بداو التنفيذ. نزل سيباستيان من ال fourgon وقصد نيشان البنك. الحارس ديال الباب كان راجل كبير في العمر، فاتو حل الباب دخل وما حط رجلو في البنك، قصد نيشان الطواليت. موراه مباشرة نزلت كوين، قصدات الحارس طلبات منه يشد لها السكان حتى تخرج، وما بغى يحل ليها الباب طيرات ليه السوارت ودخلت. قصدات الموظفة طلبات منها تشوف واحد الصندوق ديال الودائع فتحها عندهم، خداتها ليه، فتحات وليها خلاتها تقضي الغرض، وهي مسنيها قدام الباب دخلات كورينا. واو واو واش غنقول لك الحاج ماطيش، قنبوله. قصدات ال comptoir بدات كتهضر معاهم ب l'anglais ما فهموا حتى وزا، غوتوا لهذيك اللي واقفة على كوين، مع خلاتها ومشات. خرجت كوين حلات على سيباستيان الباب الثاني ديال الحمام، دخلات عندها وقصدوا l'ascenseur اللي كيهبط للخزنه. دخلات الساروت ديال الحارس هبطوا في l'ascenseur للقابو، وملي تحل الباب لقاو راسهم قدام الخزنة. صاحبنا شافها تبهر، قبل ما يحلها بدا كيعاود لكوين القصة ديالها، كيفاش صنع هانز دوك ثلاثة الخزنات، كيفاش دفن راسو في الرابعة، وحلا مسخوط الوالدين. واش هذا وقت القصص؟ والو ما بغى يحلها حتى يسالي القصة. كوين شافتو مزنزن خلاتو يكمل، عاود ليها القصة كاملة. ملي سالا خدم اغنية ديال واحد سميتو راين جولد فحال اسم الخزنة، عاد. السيد بدا كيدور في دوك الكودات، طق الكود الاول تحل، طق طق الكود الثاني تحل، الكود الثالث وحل معاه شوية، ولكن في الاخير قدر يحلو حتى هو. وملي فتحوا الباب ديال الخزنة لقاو راسهم قدام الصوات ديال العاق، منيول ينطح منيول. وهما كيعمروا في السيكان لاحظ سيباستيان ان ما غاديش يقدروا يخرجوا ديك الفلوس كاملة. سول كوين كي غيديروا ليها، هنا غتفهموا ان الهدف ديالهم من هادشي ماشي هو الفلوس. واشنو الهدف ديالنا؟ نسرقوا الخزنات بثلاثة باش نخلدوا اسمنا في التاريخ. والله ما كذب اللي قال لك ملي كتشبع الكرش كتقول الراس غني. واش والديكم ما لقيتو باش تخلدوا سميتكم؟ سيباستيان حتى هو مزنزن كتار منهم. عجباتني الفكرة، سير على الله. عمروا داكشي اللي قدروا عليه وخرجوا من تما بنفس الطريقة اللي دخلوا بها. رجعات سيباستيان للطواليت، خرج من الباب اللي دخل منه، رجعات هي للقاعه سدات صندوق الودائع وخرجات بالفلوس من الباب بحال حتى شي حاجة ما وقعت. ما رجعوا لل fourgon وراك حتى يغبر المسمار. في العشية ديال نفس النهار غنشوفوا العميل كروس كيبحث في القضية. هاد كروس سنين هو تابع كوان والعصابه ديالها. في اخر سرقه داروا اعتقل خونا اللي كان تيفتح لهم الخزنات قبل سيباستيان، وكان قادر يعتقلهم كاملين كل ما تيراش فيه براد وعلقوا. من الهضرة ديالو كيفاش كيضغط على الضباط اللي معاه باش يديروا جهدهم في اعتقالهم، غيبان حاقد عليهم وما غيتهنى حتى يشدهم. كروس مع دوز سنوات كيبحث في السرقات اللي داروا، ما عرفهم سرقوا اول خزنه صنعها، استنتج انهم غيسرقوا جوج خزنات الاخرين. في الجهة الاخرى غنشوفوا صحابنا كيحتفلوا بنجاح العملية. سيباستيان دغيا دار بلاصتو معاهم وهو كيضحك مع رالف. وقفات عليه كورينا، بدات كدي وتجيب معاه في الهضرة، كتحاول تقرب منه، ولكن صاحبنا ما كاينش في هذا العالم. والثلاجه والقطب الشمالي، ويلي يا ويلي، كيتعطى الفول غير اللي ما عندو دراس. كورينا لاحظات بحيلة كتعجبو كوين، قالت لي غنساها راه مع براد. صاحبنا بطبيعة الحال ما غاديش ينساها بهذه السهولة. في الليل وهي في بيتها لحق عليها، بداو كيديو ويجيبوا في الهضرة، كيضحكوا وغيبان بلي مفاهمين بزاف. سولها سيباستيان شنو الحلم ديالها، قالت ليه قرب. جبدات واحد المخطط وراتو ليه، تصدم به ديال غوتردام الخزنة اللي تدفن فيها هانس. قالت ليه سمعت اشاعة انها كاينه في نيفادا وكتفكر ملي يساليو المهمة ديالها وتمشي تقلب عليها. فهاد الوقيته غيكون براد ساخط حيت مخليها وجالسه مع سيباستيان. المهم سالات الليلة والصباح قصدوا البنك اللي فيه الخزنة الثانية. طريق كاملة وبراد كيتصرف مع سيباستيان بطريقة خايبة بزاف، ما كيسولهم على شي حاجة كيدور فيه، دفعوا بزاف ديال المرات. باختصار كيقلب غير من يدوز ليه. السبب مدوز ليلة سهران ليه مع صديقته وكتسول على السبب، اش بغيتي يبوس ليه راسو. البنك اللي فيه الخزنة الثانية كان مأمن مزيان، كاميرات مراقبة، اجهزة انذار، وبزاف ديال الحراس، بين كل حارس وحارس كتلقى حارس. بالاضافة لهذا الشيء غنشوفوا كروس عاصر عليهم هو وفرقه ديال الضباط. صاحبنا كان متاكد انهم غيجيو موجد ليهم. مع وصلوا حدا البنك خدا سيباستيان بطاقة تعريف من عند كورينا وقصدوا على اساس محاسب. هاكات كورينا ال système فاليدات البطاقة ديالو، هادشي يقدر بسهولة يتجاوز الامن. بقى هو داخل، هي كتوجهو، مع وصل l'ascenseur تبعتو كوين. هاكات كورينا ال système دخلاتها بنفس الطريقة، طلعت حتى هي في اسانسور اخر. تما تلاقاو في l'ascenseur اللي تيهبط الخزنة، هبطوا فيه بجوج وهما هابطين. سولها علاش ما قالتش ليه انها في علاقة مع براد كيتش، قالت ليه ماشي سوقو، وبقاو كيتناقروا. وفي هاد الوقيته غيكونوا صحابهم كيسمعوا كاع داكشي اللي داير بيناتهم. براد غيبان فيه زاد حقد عليه وما غاديش يدوز عليه هاد المرة. ما تحل الباب ديال l'ascenseur هجموا عليهم جوج حراس كانوا تما، كبتاتها معاهم كوين والدعوة غترون. تارختنا كانت كطير، هاك شد لقى، بدات عليهم هادي تنفع هادي تضر. سيباستيان تصدم من الطريقة والقوه اللي كتقاتل بها، سلخات دوك جوج حراس غيباتهم وقصدوا الخزنة. صاحبنا فحال ديما قبل ما يبدا ضروري يحكي لها القصة. خدنا صافي فهماتو ما بقاتش كتناقش معاه، هو كيحكي هي مسنيه. من زارهم المكعور في هاد الوقيته اكتشفوا الضباط ان ال système تخترق. كورينا عرفات هاد الشيء، طلبات منهم يزربوا وصيفطات براد الهي الحراس. براد كان تيعرف مزيان اش كيدير، هز الاسلحة ضرب واحد الماسك وقصد البنك. ما حط رجلو لداخل جبد سلاح كيتير ابر مخدره وبدا كيطيح من الطرف. بالاضافة لانه نياش ولد الحرام صحيح، اللي زقلو السهم وصل عنده كينو في الكيدار تاعبوه. في الجهة الاخرى سالا سيباستيان القصة وبدا كيحاول يفتح الخزنة. التدويره الاولى تصدم بالازرار ديال الكود كاملين تسرطوا. اشنو وقع؟ على حسب المعلومات اللي عنده على هاد الخزنة، الا دخلتي الكود غلط المرة الاولى كيتسرطوا الازرار وكيعاودوا يخرجوا واحد بواحد، والا دخلتي غلط المرة الثانية كيتسرطوا عاوتاني، وهاد المرة كتسد الخزنة مدى الحياة. بالفعل ما داش بزاف ديال الوقت خرج واحد من الازرار. صاحبنا كان متوتر بزاف وهكاك شد في راسو، بدا كيدور كيتعامل معاه بحذر. ما دخل الكود ديالو خرج الزر الثاني، راق عاوتاني دخل الكود بشوية خرج الزر الثالث. هاد الزر كان هو اصعب واحد فيهم. في هاد الوقيته يكون كروس والرجال ديالو مازال عاصرين على البنك، عياو يتسناو ما بان لهم والو، قرروا يدخلوا. ورا كروس الشرا ديالو الامن دخلوهم. اشنو واقع؟ ياك والو باس. يا المدير يحاول يوقفهم والو، واقع عملية سطو وبغينا نشوفوا الخزنة. يا ودي نهاكم الله، واش غنبقى نكثر مع حناك الهضرة؟ زيد حل الباب. هبطوا للقب وحليهم الباب ديال الغرفة اللي فيها الخزنة. هنا غيتصدموا بالدنيا كتصفر، وديك الخزنة اللي تما اصلا ماشي هي الهدف ديال صحابنا. سولوه في الخزنة اللي صنع هانز، قال. لهم خزنه فحال هذيك ماشي منطقي تبقى في فرع صغير، داكشي علاش شحال هادي حولناها للفرع الكبير اللي وسط المدينه. كروس سمع هاد الشيء جري يا الطاهر، خرج كيطير، وقف واحد خدا ليه طوموبيلته وطلع فيها هو والمساعدة ديالو وراك حتى يغبر المسمار. في هاد الوقيته غيكون براد غيب كاع الحراس ومسيطر على الناس. بقى سيباستيان مقاتل مع الكود الثالث، وبالفعل في الاخير قدر يفتحو. دور الذراع جر الباب، وملي تحلات الخزنة بغاو يطيروا بالفرحه، بقاو كيغوتو، عنقاتو كوين، وحتى كانوا غيعيشوا غيرك فاهم، وهي تقول لهم كورينا يزرب تفو ما تعيشوا ما تخليو بنادم يعيش. ما قالوا لها انهم حلوا الخزنة وبداو يعمروا الفلوس، عطات البراد الاشارة يخرج. صاحبنا في البلاصة هز واحد ال sac عمرو بالفلوس وعفاط. في الباب تعرض ليه واحد الحارس كبير في العمر، رمى عليه ال sac ونقز خبح، وهو تيقلب عليه ما عرفو مين خرج ليه. هاك شد لقى براد ولد الحرام ما كيرحمش، سيد شيباني وهكاك ما كاين غا هادي تنفع هادي الضرب. عطاه قتله ديال الكلاب وهو علاق ناض شيباني تيرا فيه بقرطاسه الكتف. ديك الضربة ما دات منه لا حق لا باطل، تلاح من الشرجم طاح في الارض وشدا بجري عند صحابو الفرقو. عمرات كوين وسيباستيان السيكان بالفلوس، والناس هاربين من البنك تخلطوا معاهم وخرجوا حتى هما. صحابهم غاديين بال fourgon هما تابعينهم كيجريو، الناس اللي خارجين من البنك كيغوتوا نايضه. لاح سيباستيان ال sac ديال الفلوس اللي عنده، كوين لاحت ال sac اللي عندها، عطاها براد يدو جرها لل fourgon. تلاح سيباستيان شدو حتى هو، وهو مستني يطلعوا، دار فيه واحد الضحكة وطلقوا طاح. الفريق كاملين تصدموا وسيباستيان تصدم اكثر منهم. اخر حاجة كان كيتوقع هي هادي. دور راسو بانوا ليه البوليس جايين، هروبا الطاهر بقى هو علاق هما موراه وجري ال costume جري. هبط جنب البحر لقى واحد غادي بيكالا طيرها ليه وعفط بيها. البوليس ما ناويينش يتزاقلوا معاه، فين ما مشى كيلقاهم موراه. شافهم غيلحقوا عليه بالطوموبيلات داز لهم لواحد الدروج، هما ولاو على رجليهم وهو بالبيكالا قدر بسهولة يبعد عليهم. ملي ما بقى حتى شي حد موراه سمح في البيكالا ونقص الصور لصق في واحد ال train ديال السلعة. في الجهة الاخرى غنشوفوا كوين مكبتها مع براد حيت لاح، بدات كتغوت عليه كتسبو، حاول يهدنها، قال لها ياك في الاول كنا متفقين نساليو ال braquage نصيفطوه في حالو، اي نصيفطوه في حالو ماشي نلوحوه للبوليس. باختصار كبرات مدابزه بيناتهم، قررت كوين تسمح في الفريق. كورينا حتى هي كان طلع ليها براد في راسها، ما نزلات كوين هزات واحد من السيكان ديال الفلوس ونزلات تبعاتها. تحرك رالف وبراد في جهة وهما تحركوا في الجهة الاخرى. من بعد معاناة اخيرا رجع سيباستيان للحومه اللي عايش فيها، كان كيبان مدمر وواكلها ديال بصح. حل الباب ديال الدار دخل تصدم بكورينا وكوين كيتسناوه تما. صاحبنا كان حاقد، شوفوا ما تشرحوا ليا ما نشرح لكم، خرجوا عليا. بدات كوين كطلبوا، شرحت لي انهم ما كانوش ناويين داكشي غيوقع. كورينا حتى هي باختصار ما تفكوا معاه حتى قنعوه يجلس يسمع ليهم. يلاه دوي واش تما، قالوا ليه بلي سمحوا في الفريق على قبلهم، وإلا بغى يعاونهم يسرقوا الخزنة الثالثة يعطوه ال partie الكبيرة. صاحبنا في الاخير وافق، ولكن ماشي على قبل الفلوس. اللي خلاه يقبل يعاود يتعاون معاهم بالرغم انهم سمحوا فيه هو الهوس ديالو بدوك الخزنات والرغبة في انه يفتحهم. في الجهة الاخرى وكروس يقلب على صانع الخزنات في يوتيوب، بالصدفة طلع ليه الفيديو ديال سيباستيان. خونا شافو تصدم، جاب فيديو ديال واحد الكاميرا شدات سيباستيان هارب من البنك، وهنا غيتاكد انه هو نفسه اللي كان مع العصابة. في الجهة الاخرى غنشوفوا سيباستيان كوين وكورينا شادين الطريق للمدينة اللي فيها الخزنة الثالثة. ما داش بزاف ديال الوقت حتى وصل الضابط كروس والفريق ديالو يراقبوا الكازينو. حاولت المساعدة ديالو تقنعوا يعلموا الكازينو ويتعاونوا يشدوهم، ولكن صاحبنا ما عارف الا علم الكازينو غادي يحولوا الخزنة، رفض بمرة هذه الفكرة. في نفس الوقت لقات واحد منهم اشارة لاسلكي كيتواصلوا فيه صحابنا مع بعضياتهم، قدر يوضح الصوت، ومن خلال الهضرة اللي دارت بيناتهم عرفوهم غيديروا الضربة ديالهم مع 5 د العشية. بقى كروس والفريق ديالو عاصرين على الكازينو، ومع وصلت 5 د العشية قصدوه. دخلوا لقاو المسؤولة واقفة تما، ياك والو بس عندنا معلومات على شي عملية سطو غدار في الكازينو وجينا نعلموكم. راكم déjà علمتونا وحولنا الخزنة. الضابط سمع هذا الشيء تصدم، شنو كيفاش امتى هذا الشيء؟ شي 3 السوايع هذه اتصل بنا واحد من الانتربول علمنا ان غتوقع عملية سطو. وشنو درتو؟ شنو غنديرو؟ اتصلنا بشاحنه نقل صيفطنا الخزنة للبنك. الضابط في هذه اللحظة فهم كل شيء. اشنو وقع؟ اجي نديرو واحد فلاش باك باش نعرفوا. اول حاجة داروا صحابنا خلاهم يتصنتوا على محادثة مزيفة بيناتهم باش يوهموهم انهم غيديروا السرقة حتى 5. موراها اتصلوا بالكازينو علموهم، خلاهم اتصلوا بالبنك صيفطوا لهم شاحنة نقل الخزنة، والشاحنه في الطريق تسلات لها كوين. ختنا كانت ناضيه، هجمات على الشيفور المساعد ديالو خلطاتهم بجوج، حيدات لهم حوايجهم ضرباتهم هي وسيباستيان وقصدوا الكازينو. الكازينو كانوا موجدين الخزنة، شارجاوها لهم فلوسها في الكاميون وداروا demi-tour قلبوا الطريق. هذا قالب زوين. البوليس استوعب هذا الشيء خرج كيطير. في نفس الوقت غنشوفوا راف وبراد واقفين قدام البنك. براد كان ساخط على سيباستيان وعوال ما يخرجوا يصفى لهم ويدي داكشي اللي سرقوا. ملي ضرب على الضباط خارجين كيجري وعرف القضية فيها ان حل التليفون تبع تليفون كوين لقاها شاده الطريق، ما حدد الموقع ديالها ضربات عليه كورينا اللي كانت حتى هي مراقبة البنك، ولكن قبل ما تلحق تقطع الاتصال وتلف الموقع ديال كوين باش ما يتبعوهاش تحركوا من تما. وهي راجعه لل fourgon منظرها المكعور جابتها عبار مع الضباط. كروس شافها عرفها، نزلوا دوروها، ومن بعد شوية ديال التهديد قدروا يجبدوا منها فين مشات كوين وسيباستيان. في هاد الوقيته غتكون كوين شاده الطريق بالكاميو وسيباستيان اللور مقاتل مع الخزنة. دور يا ما تدور، كيوصلوا لشي virage كيتضرب مع الجناب، وبالرغم من هادشي كامل في الاخير قدر يفتحها. وقفات كوين في واحد الخلا رجعات عنده عمرو السيكان بالفلوس، ومع نزلوا من الكاميو. يحاميو باش يسمحوا فيها ويعلقوا، وقف عليهم برا. يتحرك شي حد فيكم نشرشم الفقيرة تما. بغيتي الفلوس راه بالخزنه ديها، حنا بارك علينا غير الصيكان. براد ما كان باغي لا فلوس لهم يحزنون. الحاجة الوحيدة اللي خلاته يتبعهم هي الانتقام من سيباستيان. جبد الفردينيش فيه تيرة، من زهر سيباستيان ما خرجاتش القرطاس. عاود تيرة المرة الثانية والو، الثالثة والو. وهو كيحاول يعرف شنو وقع، قالت ليه كوين انها خسرات وليه مور ما تيرة في الضابط كروس، وجبدات فردينيشات فيه. زيد لمك. تبتوهم مع الكاميو منطوهم فيه، ومع ركبوا في طوموبيلتهم تحركوا من تما. وصل كروس والضباط اعتقلهم، خلاهم داوهم وتبع كوين وسيباستيان. من بعد مده ديال الطريق وصلوا لواحد البلدة، بقاو داخلين حتى قربوا للنهر. تما خلاو الطوموبيل، هزوا السيكان ديال الفلوس وهبطوا للواد على رجليهم. في ذاك الواد كانوا مخلين واحد الباطو، شافوه فرحوا قالوا صافي فلتوا، ولكن تمشي الرياح بما لا تشتهي السفن. يلا هزوا السيكان ديال الفلوس في الباطو وغيطلعوا، الحق عليهم كروس. هزوا يديكم، يتحرك شي حد نشتت الحب وعقله. كوين ما كتسرتش، وهو منيش فيها جبدات فردينيشات فيه. تيري. بقى الضابط كيقول لها توقف، هي كتهدو. ملي شافتو ما غاديش يتزاقل معاها طلبات منه يخلي سيباستيان يمشي، في المقابل تخليه يشدها. الضابط وافق، ولكن سيباستيان رفض بمرة يسمح فيها. والتسير في حالك مسخوط الوالدين، ولا هادي ديالي نديها معايا، سير يحفر لبوك الجدر. بقات كتلح عليه، فهمتو انها ما غيربحوا والو الا تشدوا بجوج. ومن بعد مده وهي كتهضر معاه في الاخير اقتنع، ودعها، خدا معاه الفلوس وطلع في الباطو علق من تما. ما تحرك سيباستيان اعتقل هاد الضابط. من بعد مسافة وسط داك النهر قلب الصاك، لقاه مخلي ليه passeport مزور وتذكره لامريكا. صاحبنا شاف هاد الشيء زاد بغاها وبقى فيه الحال بزاف حيت سمح فيها، ولكن هذه هي الحياة ما عنده ما يدير. خدا معاه ديك الفلوس وتحرك لامريكا. صافي الفلوس موجودة، فتح تما محل كبير مختص في الاقفال والخزنات، ولا كيدوز النهار كامل فيه. دازوا الايام، الاسابيع والسنوات كاع. في واحد الصباح هو خدام في حال ديما، دخلت عنده مرا وراجلها. اش حب الخاطر، بغيناك تعاوننا نحلوا واحد الخزنة، في المقابل نعطوك 250 الف دولار. غنشوف المخطط ديالها. خدا المخطط شافو، وشكون غتكون ديك الخزنة؟ هي نفس الخزنة الرابعة غوتردام. صاحبنا عرف الا مشى معاهم غيتلاقى كوين في البلاصة قبل العرض ديالها. وحتى لهنا غنكون وصلنا لنهاية القصة. الى عجباتكم ما تنساوش like، comment، subscribe، وبارطاجيو مع اصحابكم. هادي انستغرام ديالي. كان معاكم يوسف، نتلاقاو في فيديو الجاي. Peace.